حول البيت من ده. اوه، نسيت اخوي ما جبناه. اي والله، يعني ما عايزة فلوس يا ماما. ليش؟ عجيبة. بس راح اول شي افتح الباب. نعم. شو لك تبكي؟ تأخرتوا، ليش رحتوا بدوني؟ يلا لا تبكي اخوي، هذا اخوي، شفتوا؟ وصلنا 300 ولا 400 وتفضل. ما في حل والله، ما في حل، بس يكون الشوارع. وريس، إيه ما عندكم اطفال؟ الاطفال عندنا بس هنا. okay، شنو هاي؟ إيه بس اكو واحد. wow، اريد اتزوج، اريد تصاحبيني. okay، هاي هاي يا حبيبي، هاي الله تبكي. تعال، تبادلنا احنا عادي، تبادلنا تبادلنا. الله like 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 like. هاي هاي. انتي هذه تبي، اني تبي هاي، انا تبي امي، هذا هم تبي توتا. قلت له لو مشتغل لك. لا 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 لا، بس احنا ما لا ابو مبارك. اقول لكم بس تعالوا تعالوا تعالوا. يا وي عينك على اخوان اخوان. stop stop، اريد انام انا. اما تسوي سوف الدين. يلا يلا يلا. يو، صاروا عندكم هواي ولد وبنات، 6 صار عندكم. ايه يلا امشي يلا. اهلا بيكم، عندناكم فيديو جديد، فيديو حيكون عن أطفال جديد. ما امتحن لاني كيفي. لازم هذا ولازم شنو؟ هسه حيايكم اسمه. أسمي، أنا عارف اسمي، ثاني سمي. هي تقول لي ما يلا ونصيحة. ها؟ يا ولد. ما أنا. أو هو ما حد يخلي واحد ينام بهاي العيلة الكبيرة. ايش تاخذوا؟ شو اسمك؟ اسمي عمر. عمان، عمان بلد. لا مو عمان. شاشني، شو اسمك؟ اسمي الحقيقي هو اسمي عباس. اوه عباس، okay عباس. okay عباس، أبو باس. هي. أبو باس. انا مو قلب الباص، خلونا تعبون عليه. اليوم عيد ميلاد احلى الناس. فين انتي؟ فين؟ هاي اختي. okay. فين هاي؟ اجل شوف، تعال تعال تعال. ما حد ينظف، ما حد يكنس، بس انا قوموا نكنس يلا. حرام عليك، انا صغيرونة واصلا انا مسيرة عليكم. لو انا مسير عليكم وانتي تنظفين، شو تسوين؟ انت تنظفين لو انا اخليك انت؟ ها شو؟ قومي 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 يا شاقة. ما حد يجيب الزبالة، الزبالة. تبي بوسة فتوتي. يلا انتوا يا اطفال روحوا على الطرف الثاني. واخيرا صعدوا وريحونا. شنو هاي؟ نقعد كعشنية حلوة. هذه جميلة، شعرها أشقر، شعرها طويل جد cute. اسكت يا اسكت يا علي، اسكت لا تفضحني، اسكت. ليش جديد؟ الشمال كلاب. okay. هذين وين اضمهم؟ خلنا احطني هنا. هذني ليش حاطني هنا الملابس؟ لما نبغى تطفي. حطني هنا جرارة كافي. وهاي هذا البيت دوم مرتب، لازم انا ارتب. إيه. هذني الغرابة ذبهن، هذني بس شنو ماشي ما مرتب. هاي يا راح انظف البيت واسوي موديل جديد. احطه هنا، اجيبه. مفروض هاي جوا. نعم بعدكم شي؟ انا بدي اطلع برا. صوت جميل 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 جميل، صح؟ شوفيني. لا طيب شوف، 1 2 3 راح اوريك. خدها، شوف خيرت ملابس بسرعة. شلون سويتيها؟ دلع سيبي. شوف بس هذا بطبونه راح اخليه بسرعة على بيدي. يلا ابركادابرا. شو سويتيها؟ ابركادابرا، ارجع على البطل ده بيدي. شلون سويناها؟ شفتها كذابة، هاي تضم البطل وتجيب بطل ثاني والذب والثاني الذبة. أبو النعان والله دجاجي. تعال دبع تاجي. لا لا يلا روح صدر فوق. متابعين يا متابعين حقكم، يلا بس تنسوا like و share واشترك في القناة وبس. bye. تعبانة، خلينا نشرب مي ونجي لكم. بس bye you bye you. بعد ما تبيو. bye.